في هذه الليلة العظيمة على قلوب محمد وآل محمد. نقول له كتاب الصاحب التعجيل، اي والله صدره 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 وكل حسين داس الله، اي والله وكل حسين داس الله على صدره، يا ريت صدره مبدايا سيدي يا مولاي، صدره صدره انا ويجون بيه اخيا ولا الامية. اي هاي الونه اريدها من عندك، ها اي ويجون بيه اخيا ولا هذا كم بيت سيدتي ومولاتي ام المصائب زينب تحاجى ابو فاضل شو تقول له؟ تقول له اخوي ابو فاضل انا بعد وين؟ بعد وين؟ يا قلبي لا تبطل الوين، انا بعد وين؟ انا وحادي الموت من امي، انا حادي الموت من امي بعد وين؟ بعد وين؟ تقول اخويا انا مثلك يا الاخوي حصال، انا بعد وين؟ بعد وين؟ انا بعد بعاشتك وقطعت بي. بعد سيدتي يا مولاتي شو تقول لي لابو فاضل؟ ها تقول انا رايحة الحداي، ضعني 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 انا ونيت لو ما سمع، انا ونيت. تقول انا رايحة الحداي نضعون، شو تقول لي لزينب؟ واقول له يا اخويا بهاي انا ترضون ترضون، انا عيون العمل ما ظلين، اي والله عيون عيون عيون. وبعدها شو تقول لي له؟ تقول له وحشميت انا وانتم ما تقومون. بعد زينب ها تقول له اخويا وينه؟ انا الكفن ودق للصدره، اي والله ودق للصدره ودق للصدره، اخذونا اردح الصدري انا على صدره على صدره، واشتم ثلاث نوبات انا نحره نحره نحره. وش تقول لي لابو فاضل؟ تقول له واقول له اخوك انكسر انا ظهره ظهره ظهره، اي خويا اي خويا اي خويا اي خويا. يجي محمد بن الحنفية زينب في ساعة احتضار زينب ها قبل الموت، ها يقولها زينب شنو امنيتك؟ اتوقع شنو امنية زينب؟ ها اسمعها اسمعها يا شيعة يا موالين تعلم شو تقول زينب. تحاكي تقول له اخويا محمد، تقول له ادفني ما بين انا قبرين. وين ادفن زينب؟ تقول له بين اخوتي عباس انا وحسين، انا وحسين وحسين. ليش زينب؟ تقول له تنام رغيت انا وتغمض العين وتغمض العين. اي بعد زينب ها شو تقولين؟ تقول وسافة الدهر انا ويزينين، انا خوان خوان خوان، انا ومن ناحي جميع اعضاي، اي والله خوان خوان. هنا يلي دفنت اثنين خوان خوان خوان، وانا اخواني قضوا بالغاضرية. اي هواي عندنا مرضاها، اكو عزيزة للحسين حتى راح اختم بيها، هواي عندنا مرضاها. هاي الحبيبة للحسين تركها الحسين بالدار. لما رجع ضعن الحسين بلغوا العليلة، فاطمة العليلة بلغوا العليلة. ها هاي العليلة ايش حضرت؟ اكو قماط العبد الله الرضيع محضرته، واكو ثوب الرقية بيها ما بيها، هي ما تقدر تمشي، توجت على الحائط، وصلت الباب الدار، فتحت باب الدار، ها باوعت شافت الضعن. ايش قالت هاي العزيزة، عزيزة الحسين؟ قالت هالخيل انا جنها خيول حنا، انا وهذا الضعن يشبه ضعنا، اي والله هذا الضعن انا يشبه ضعن ضعن ضعن، لما تدنى الضعن منها تدنى، انا من حسينها قطعة الظنة، يا يابا يا يابا يا ابوي. ايش حاجة الحسين؟ ايش قالت هذه الابيات؟ واسالكم الدعاء. ايش قالت العليلة؟ قالت له هل الما يوم انا عندهم وعد، خلاه خلاه مشوا البيت مثل القبر، اي والله مشوا البيت انا مثل القبر، انا خلاه خلاه. اسمع العليلة ايش طلبت من الحسين؟ صحت عاد الرضيع وياي بويا خلوه خلوه خلوه. شو تسوين بيا العليلة؟ تقول له يصبر بالكلم ناغ علي. وبعد هذا البيت حتى اسالك الدعاء لقضاء الحوائج لشفاء المرضى. العليلة ايش حاجت؟ حاجت الحسين وحاجت عمها قمر بني هاشم. ايش قالت لهم؟ قالت لهم جفوا العين انا صاحت وجب عماي عماي عماي. على من تنعم العين؟ بس على الحسين وقمر بني هاشم. انا عماي بعد يا حسرتي على الكون، انا عماي عماي الهضمني من حدب الضعن، يا هو يا العليلة. انا عمي عم ابو فاضل، انا وابوي انكسرت ركبته علي. هاي الونه اريدها من عندك حتى اختمها. اي اي وابوي انكسرت ركبته.